هل ستعترف حكومة السلطان هيثم بن طارق بحكومة طالبان؟ مقرب من البلاط السلطاني يجيب. مسؤول أمريكي يكشف موقف السلطان هيثم بن طارق من بيان مفتي سلطنة عمان بشأن طالبان. هكذا ظهرت السيدة الجليلة عاهدة البوسعيدية حرم السلطان هيثم داخل حصن المرباط. سلطنة عمان تحسم الجدل بشأن الترويج وبيع الخمور في البلاد. وزير خارجية عمان يتلقى رسالة خطية من مسؤول إماراتي وهذا ما جاء فيها. السلام عليكم وأهلا بكم في نشرة الأخبار العمانية لهذا اليوم. يرجى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس وضغط لايك للفيديو لتحفيزنا. ننتقل الآن من العناوين إلى تفاصيل النشرة. أجابت شخصية عمانية مقربة من البلاط السلطاني في البلاد بشأن ما إذا كانت حكومة سلطنة عمان ستعترف بحكومة طالبان المستقبلية في أفغانستان. ورجح الصحفي العماني المقرب من دوائر صنع القرار في البلاد سالم بن حمد الجهوري أن سلطنة عمان قد تنتظر حتى تستتب الأوضاع في أفغانستان بسبب تسارع الأحداث بصورة مفاجئة بحسب موقع الحرة. وأكد الجهوري أن حكومة سلطنة عمان ليس لديها أي خلاف مع أي طرف يأتي لحكم أفغانستان، لأنه ما ارتضاه الشعب في إشارة قوية لاتجاه مسقط للاعتراف بحكومة طالبان. وحول بيان المفتي الشيخ أحمد الخليلي لفت الجهوري إلى أن آراء بعض الشخصيات العمانية كسماحة الشيخ أحمد بن حمد الخليلي هي آراء شخصية حسب ما اعتقد، ولم يصدر أي تصريح رسمي من جانب سلطنة عمان على تطورات الأوضاع في أفغانستان وسيطرة حكومة طالبان على البلاد بعد هروب الرئيس المستقيل أشرف غني. وترددت أنباء نشرت وسائل إعلام أفغانية بأن غني الذي فر من كابول مع سيارة محملة بالأموال هرب إلى سلطنة عمان، إلا أن مصدرا أمنيا عمانيا رفيعا نفى ذلك. كشف السفير الأمريكي السابق لدى عمان جيرالد فايرستاين موقف السلطان هيثم بن طارق بشأن بيان الشيخ أحمد الخليلي مفتي سلطنة عمان حول حركة طالبان. وأرجع فايرستاين بحسب موقع الحرة الأمريكي السبب في بيان مفتي سلطنة عمان حول تأييد طالبان إلى اختباره مدنية حكومة مسقط في دعم الحركة والاعتراف بها. وأضاف السفير الأمريكي السابق في سلطنة عمان أن بيان مفتي سلطنة عمان الشيخ أحمد الخليلي بمثابة اختبار إلى الحكومة لمعرفة مدى إن كان موقفه صحيحا. واستدرك فايرستاين بالإشارة إلى أن بيان الشيخ أحمد الخليلي بأنه لا يمثل وجهة نظر سلطنة عمان الرسمية أو الخارجية. وأضاف أنه خلال 20 عاما الماضية كانت سلطنة عمان داعما قويا لأمريكا في أفغانستان، ولا تزال تتمتع العلاقات الأمريكية العمانية في هذا الشأن بتوافق كبير. وختم فايرستاين بأن السلطان هيثم بن طارق لن يسمح للمؤسسة الدينية في البلاد أن تتقدم عليه أو على الحكومة، وسيطالبون بتنسيق الخطوات مع بعضهم. وكان الخليل قال: نهنئ الشعب الأفغاني المسلم الشقيق بالفتح المبين والنصر العزيز على الغزاة المعتدين، ونتبع ذلك تهنئة أنفسنا وتهنئة الأمة الإسلامية جميعا بتحقيق وعد الله الصادق. ظهرت زوجة السلطان هيثم بن طارق سلطان عمان السيدة الجليلة عاهدة البوسعيدي الأربعاء داخل حصن مرباط التاريخي بمحافظة ظفار في أحدث ظهور لها، ولاقت إطلالتها تفاعلا واسعا من قبل العمانيين. وتداول العمانيون عبر مواقع التواصل العديد من الفيديوهات والصور التي وثقت تواجد السيدة عاهدة في حصن مرباط وزيارتها للمتحف التاريخي هناك. وظهرت زوجة السلطان هيثم في مواكبها وهي ترتدي الكمامة، وكانت تلبس العباءة، ويرافقها عدد من المسؤولين إلى داخل الحصن لإجراء جولة. ونشرت وزارة التراث والسياحة العمانية صورا من زيارة السيدة عاهدة البوسعيدية لحصن مرباط عبر حساب الوزارة الرسمي بتويتر. وعلقت السيدة الجليلة تزور حصن مرباط، قامت السيدة الجليلة حرم السلطان حفظها الله ورعاها اليوم بزيارة لحصن مرباط بولاية مرباط بمحافظة ظفار، الذي يعد أحد الشواهد التاريخية للحضارة العمانية ومعلما تاريخيا هاما يحكي قصصا من تاريخ عمان الذي سطر الأسلاف على مر العصور. هذا وينفرد حصن مرباط بموقعه الاستراتيجي ويطل على ساحل الفرضة ميناء مرباط القديم بولاية مرباط، ويبعد عن ولاية صلالة حوالي 76 كيلومترا. وشيد الحصن على الطراز المعماري العماني كحصن دفاعي رئيسي عن المدينة وسكانها. وتبلغ مساحة حصن مرباط 467 مترا، ويصل ارتفاعه إلى 12 مترا،
ويتكون من دورين وبرجين للمراقبة، أحدهما في الركن الجنوبي الغربي والآخر في الركن الجنوبي الشرقي. ويحتوي الدور الأول من الحصن على جناح للحراس، ويتكون الجناح من غرفة لقائد الحراس ومطبخ وسجن بطول 9 أمتار وعرض 3 أمتار، بالإضافة إلى مخزن وغرفة الحرس بطول 18 مترا وعرض 3 أمتار، ويوجد بها فتحات بهدف الاستطلاع والمراقبة. ويشار إلى أن السلطات العمانية لمحافظة ظفار اهتماما بالغا لكونها إحدى أهم المحافظات السياحية التي تسعى من خلالها إلى تنويع مصادر الدخل بالبلاد، خاصة بعد الآثار الاقتصادية التي تركتها جائحة كورونا. وتكتسب محافظة ظفار أهميتها من المناطق السياحية والطبيعية الخلابة التي تتميز بها، إضافة إلى أنها تشكل نحو ثلث سلطنة عمان، وتعد مقصدا للسياح الخليجيين والعرب والأجانب، وتحقق دخلا للسلطنة. وخلال جائحة كورونا كانت السلطنة تحاول استثناء محافظة ظفار من قرارات إغلاق الأنشطة التجارية، وهو ما فعلته في آخر مرة حين فرضت حظرا على جميع محافظات السلطنة باستثناء ظفار. وتهدف السلطنة من وراء استئناف الرحلات عبر مطار صحار إلى تعزيز مكانة محافظة ظفار كوجهة سياحية مثلى ذات استقطاب سياحي متواصل. وعملت السلطات العمانية أيضا على تمهيد الطرق البرية في ولاية ظفار وتطويرها لتصبح أكثر أمانا وملائمة، كما فتحت طرقا ووسائل مواصلات جديدة. أصدرت السلطات العمانية الأربعاء قرارا عاجلا بشأن الترويج وبيع الخمور في الفنادق والمنشآت السياحية في البلاد. وقالت شرطة عمان السلطانية في تعميم إلى مدراء المنشآت السياحية والفندقية إنه حسب القوانين والأنظمة المعمول بها في السلطنة، فإنه يمنع منعا باتا إقامة أي عروض ترويجية للمشروبات الكحولية أو نشر إعلان عنها بأي طريقة أو وسيلة كانت. وحذرت الشرطة أنه في حال مخالفة ذلك سيتم تطبيق غرامات مالية، وفي حالة التكرار سيتم سحب الترخيص ومصادرة مبلغ الضمان المالي وفقا لصحيفة الرؤية العمانية. كما أكدت الشرطة العمانية على عدم وضع أي عبارة أو صورة قد توحي إلى تقديم المشروبات الكحولية في الإعلانات المتعلقة بالحفلات أو المناسبات المرخصة، إضافة إلى عدم تداول أو نشر أي مراسلات رسمية تتعلق بالمشروبات الكحولية بأي صورة أو وسيلة كانت خارج نطاق المنشأة. وشهدت مواقع التواصل الاجتماعي في سلطنة عمان خلال الأيام الماضية موجة غضب واسعة، وذلك بعد الإعلان عن أحد الفنادق افتتاح أكبر معرض للخمور في البلاد. وتصدر هاشتاج نطالب بإغلاق محلات الخمور فورا قائمة ترند موقع تويتر في سلطنة عمان. طالب آلاف المغردين العمانيين من السلطات الرسمية في البلاد بالتصدي لمحاولة إفساد المجتمع. ويذكر أن القانون العماني ينص على عقوبة كل من حاز أو صنع أو جلب أو تعامل في الخمور أو هيأ وأعد محلا لتعاطي الخمر أو المسكرات أو مارس أي نشاط متعلق بها دون ترخيص من الجهة المختصة. وينص القانون على أن العقوبة هي السجن مدة لا تقل عن 6 شهور ولا تزيد على 3 سنوات، وبغرامة لا تقل عن 300 ريال ولا تزيد عن 1000 ريال عماني أو بإحدى هاتين العقوبتين. ويذكر أن القانون العماني ينص على عقوبة كل من حاز أو صنع أو جلب أو تعامل في الخمور أو هيأ أو أعد محلا لتعاطي الخمر أو المسكرات أو مارس أي نشاط متعلق بها دون ترخيص من الجهات المختصة. وينص القانون على أن العقوبة هي السجن مدة لا تقل عن 6 شهور ولا تزيد عن 3 سنوات، وبغرامة لا تقل عن 300 ريال ولا تزيد عن 1000 ريال عماني أو بإحدى هاتين العقوبتين. قالت وزارة الخارجية العمانية اليوم إن الوزير بدر البوسعيدي تلقى رسالة خطية من نظيره الإماراتي عبد الله بن زايد، مشيرة إلى أنها تناولت العلاقات الثنائية بين البلدين. وسلم الرسالة السفير الإماراتي لدى مسقط محمد السويدي خلال لقائه بالوزير العماني. وتأتي الرسالة بعد يومين من المشاورة العسكرية التي أجراها رئيس أركان الإماراتي الفريق الركن حمد محمد ثاني أرميثي مع مسؤولين عمانيين بارزين على هامش زيارته إلى العاصمة العمانية مسقط. وتتزامن هذه الزيارات ورسائل مع حالة التوتر التي تسيطر على مياه الخليج من جراء استهداف عدد من السفن التجارية أمام السواحل الإماراتية والعمانية. واتهمت الولايات المتحدة وبريطانيا وإسرائيل الجانب الإيراني باستهداف حركة الملاحة في مياه الخليج. وقالت واشنطن ولندن إنهما تدرسان مع الشركاء الرد على هذا السلوك. ونفت طهران أي علاقة لها بهذه الهجمات، وقالت إنها ستدافع عن أمنها ضد أي هجوم حتى لو حدث ذلك في المياه الدولية.
وهذه هي الرسالة الأولى التي يتسلمها الوزير العماني من النظير الخليجي بعد تغير الأحداث في أفغانستان وعودة حركة طالبان للحكم بعد 20 عاما من الغزو الأجنبي.